بكم خواتاتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس والحمد لله يا ربي. نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا خواتاتي، البارح في الفيديو اللي فات اللي صورته لكم بزاف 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 خواتاتي قلتوا لي باللي رجعتي على جال السكنه، يعني عطاوك السكنة ولا. فرحت بزاف بزاف وحتى بكيت. عيطت لي وحده تاني حبيبتي قالت لي غير قولي لي درا شايله parce que مانيش طايقة، انت ولات تبكي. المهم خواتاتي، جيت العرس حماتي، ماشي العرس هما يقولها المراكنه، يعني فاتحة ومراكنه. من عرفت هذه الشيء المراكنه. دوك كاع نشارككم معايا، نشارككم كاع التفاصيل. هنا الحاجة الاولى اللي بغيت نوريها لكم شنو باغي نلبس. هذا اللباس تاع الصاري، يعني قفطان تاع الصاري هو اللي غادي يعني نلبسه. تسمى الحاجة هذه اللي غادي نديروها في الدار. هذه المراكنه مش عارفه احنا في صحاب الغرب ما عندناش، بصح احنا شتو عندنا الخطبة، عندنا الفاتحة، عندنا الحنة، عندنا ال fiançailles وعندنا العرس. هادو لا، عندهم الخطبة وعندهم المراكنه والفاتحة، ومن بعد تاني عندهم الحنة وال fiançailles والعرس. mais هاد المراكنه ما ناهش على واش يديروها وما نش عارفه شي حاجة زعما. المهم انا ما نش عارفه وما نش عارفه اش غادي يلبسوا، ما نش عارفه اش غادي يديروا فيها. انا قلت نلبس هذا الثقيل، يعني كما كنتم تشوفوا الثقيل. الا تروحي over لابسه زعما باللي هذا بزاف ثقيل وما يتناسبش مع هذه المناسبة، نبدا نلبس حاجة خفيفة parce que راني في داري. لبس مع هذا، شوفوا هو داخل فيه ال doré وال argent. عليا عليا خواتاتي، انا بغيت ندير معاه ال argent ولا ندير معاه كلش argent، ومن بعد نبدل في حاجة خفيفة. يعني قلت لكم نكون لابسه هذا ومن بعد نلبس حاجة خفيفة. هذه هي كي نقولوا حاجة une robe ولا بدعية هكا جاية تاني شابه بال doré، ونلبس معاها les accessoires وكاع doré. قلت لكم خواتاتي والله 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 غير فرحت ب les commentaires تاعكم، شتو لي يعني دعوا لي بالخير، قالوا لي زعما الى السكنة فرحنا لك وان شاء الله تكون السكنة، واللي عيطوا لي في التليفون. نعرف بلي عندي عميراتي، عندي خواتاتي يتهولوا عليا. قلت لكم هذا الفيديو spécial لصحاب الحفلات. انا شاركت معكم خواتاتي باش تدو هكا راي، تدو des idées، تدو غادي نشارك معكم ادق التفاصيل، والحاجة اللي نقدر نصورها لكم راح نصورها لكم. هاد العشية جابوا لهنا الديكور، خوينا هنايا كاع الصاله تاع دار الشيخ خويناها parce que تفرشي ولا ما شدرنا. كرينا هذا الديكور، هاد الطوابل هادو. دوك تاني يجي الديكور تاع العروسة، الكرسي اللي تقعد فيه، هاد السرابت كاين هادو شرفتونا اللي حنحطوهم هما الاولى، وهادو نحطوهم من بعد. هنا les boîtes تاني اللي غادي نعمروهم. المهم هذا الاول اف راكم تعرفوا هاد les boîtes اللي راح نعمروهم. راح نشارك معاكم تاني الكاطو اللي جاها ما شاء الله، جاها شباب بزاف. ان شاء الله ربي يكمل لها غير بالخير وتوصل لدارها بالصحة والهنا. هذه هي، شوفوا الكاطو جا ولا اروع، جا بنين بنين. من صابكم معايا وندوقكم خواتاتي ولا نعطيكم les boîtes تاعكم. شوفوا جاها ما شاء الله top du top، شباب بزاف. ديكور تقولي غير نقعد نتفرج فيه حطه وزيد بنه. خاطر كاين واحد الكاطو خواتاتي تشوفي الديكور وكاع بصح ملي تجي تاكلي ما يطلع لكش عليه. هذا لا بنين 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 بزاف. هادو اللي راح نقسموهم القطايف، اللي راح نقسموهم مع لاتاي ونقسمو معاهم les boîtes تاع المكسرات. شوفوا خواتاتي هنايا غادي نديرو نسا ورجال parce que كاين فاتحة وكاين هاد المراكنه تحت اللي صنع وجدنا لهم الديكور وكاع. راح نديرو ننسى les boîtes، هاد les boîtes اللي راح نعمروهم. شوفوا كيفاش راح نعمروهم، نزيدو لهم Ferrero Rocher، حبه تاع Ferrero Rocher بلا صوالح واحد اخرين اللي راح نحطوهم معاهم. شوفوا راح نحطهم الاولى اللي راح نحطوها هي هذه الجوزية، ونحطوا معاها les macarons في صينية وهكا صغيرين، ونحطوا معاهم des cure-dents تاع شرفتونا مع هاد السرابت تاع شرفتونا. هاد الحاجة اللي نقسموها هي الاولى مع les canettes والقروح تاع الماء. هنا تاني وخرنا les boîtes تديهم معاهم العجوزة لصحاب الدار، يعني درنا لها deux boîtes. اللي ما جاش ولا ما تحصيش شكون يقرا عليها في الدار ولا تديهم معاهم العجوزه. هادو les cadeaux، حنايا نديرو les cadeaux، يعني العروسة تديهم معاها باش تقسمهم الصبحه تاعها. هما لا، قسمتهم اليوم، يعني تقسمهم نهار هاد المراكنه. دارت لهم des foulards شابين، دارت لهم parfum، brume، المساسك هذوك. مادام دارت لهم الخمارات، دارت لهم هذوك المساسك هذوك الشابين تاع الخمارات. مهم كلش راني نصور لكم خواتاتي بالتفصيل. هادو ماعين تاني خواتاتي كريناهم، غسلناهم، راهم غسلوهم الشيرات، ماشي انا غسلتهم انايا. مين راهم باغيين يديروا عندي رجل، يعني راني متكاكيه بالفوق، ساعة ساعة نهود نصور لكم لقطات ونطلع، parce que باغي يفتحوا في داري. ان شاء الله تكمل بالصحة والهنا وعقوبه كامل للبنات. وما ننساش صحاب الباك، نقول لهم كلش بارك عليكم، اللي ربحوا الباك واللي جابوا الباك، نقول لكم بصحتكم، شرفتونا ويعطيكم الصحه. واللي ما جابوش معليش، العام الجاي. وشوفوا خواتاتي اني نهضر ولحمي راه يشوك، والله العظيم باك صعيب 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 وفرحته وحدها. شوفوا كيفاش راح نحطوه. حطينا الكيسان تاع القهوة وقهوة بالحليب ولاتاي، هادو اللي ما نوخرهمش parce que علاه كنت تبداي توخري وكاع. دوك نحطوا القروع تاع الماء، نحطوا les canettes، ال moment اللي يبغوا يجوا فيه نحطوا فيهم باش يقعدوا باردين. ما ننساوش نحط لهم زعما هذوك تاع شرفتونا وكاع في الدخلة باش يصيبوا كل وحده تصيبها في طابلتها. والحاجة الاخرى les salés، درنا تاني، والله ماني عاقله. المهم les salés، المكسرات، المعسلات، les boîtes تاع الكاطو اللي درناهم لهم، plus واحد اللي يقول عين الجمل ولا مش عارفه الكاطو هذاك مع المقروط، هادوك نخلوهم في تاني طباسه فوق الطابله. هذا هو الديكور. شوفوا خواتاتي كيفاش جا الديكور، يعني décor simple بصح شباب بزاف. ونطلعكم لداري تاني. شوفوا خواتاتي في داري قسمنا هكا، يعني درنا كم تعرفوا الرجال باش يدوا les boîtes ومنا، والفتحة هما ما عندهمش في الجامع، الفتحة تجي في الدار. هذا هو المقروط، وهذا نظن سمو عين الجمل هكا يسموه، parce que كل منطقة وكيسموا الكاطوات. هذا هو المقروط، هادو نحطوهم هكا، même ننسى حطيناهم هكا، غير الكاطوات الاخرين اللي درناهم لهم في les boîtes. هادو هما الكاطواتين اللي شاركنا معاهم. même الرجال ما درنا لهمش les boîtes تاع المكسرات، درنا لهم حطينا لهم هكا direct. راني موجدت لهم لهنايا الفناجل تاع القهوة وقهوة بالحليب تاع لاتاي. هذه هي، ونكون شوية الفوق شوية تحت، même نحفظ كما نقولوا الزوج تاعي كيفاش يحط وكاع باش تخرج الحاجة شابه، parce que تحت رانا عارفين كيفاش نحطوا، شي الحاجة الاولى، شي الحاجة الزوجه، شي اللي تقدم مع ال jus، شي اللي تقدم مع لاتاي، mais الرجال ما يعرفوش. هنايا راح يجيبوا المسكوتشو spécial هكا تاع العراس، يجي spécial. شوفوا النساء درنا لهم individuel، يعني كل واحد وحده، mais رجال درنا لهم زوج كبار هكا، نقسمهم لهم تاني من يجو. وهكا راك كيما راكم تشوفوا الحطه جاتها ما شاء الله، كلش جا شباب، ان شاء الله تكمل على خير. شوفوا كلش جا بالطبع والشان. هنا presque راني شاركت معكم كلش خواتاتي. الغدوه ما نطيقش نصور لكم، يعني نهار هاد المراكنه ولا ما نطيقش نصور لكم، تعرفوا كاين براويه، كاين ناس ما يبغوش منا. نقول لكم مهم صورتها معكم presque المقتطفات كاش باين نوجدو باين نحطو. انا خواتاتي وصلت معكم لنهاية الفيديو، نقول لكم لا عجبكم الفيديو ما تنسوناش غير ب j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، واللي ماش abonné في القناة فضلا وليس امرا. وما ننساش خواتاتي اللي تولوا عليا، ويعني اللي تواصلوا معايا، اللي عيطوا لي على les commentaires اللي حطيتوهم لي، نقول لكم شكرا بزاف بزاف، ربي يحفظكم ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، فيديو القادم ان شاء الله، مع السلامة.